موقع رائع بقدم لك تفعيلات كثيرة: Office، Windows، حزم Office مع Windows، برامج مهمة لل Windows، برامج مهمة لمستخدمين ال Mac، برامج مكافحة الفيروسات، وطبعا ما ننسى الألعاب. كل هذول وأكثر على موقع Keys Fan الغني عن التعريف. مثل ما حكينا، الموقع بقدم لك كثير خصومات، وهي الخصومات راح تكون بمناسبة السنة الجديدة. بإمكانك تحصل عليها من خلال رابط الموقع الخاص بقناتنا أسفل الفيديو، ولما تفتح الرابط راح تحصل أكواد خصم على كل قسم. في كود خصم، كود خصم لل Windows بيوصل ل 50%، كود خصم لل Office بيوصل ل 62%، وكود خصم للحزم كمان اللي هي Windows مع Office بيوصل ل 62%. الموقع موثوق وما في منه خوف، وكثير حكينا عنه وناس اشترت منه مسبقا وما حدا اشتكى. تعال مثلا نبحث في الموقع عن Windows 10 في بحث الموقع. الموقع فيه ويندوزات أقدم من Windows 10 مثل 7 و8. نختار Windows 10 Pro مثلا. ممكن أكمل تسوقي وأضيف منتجات ثانية للسلة وبعدين أروح أدفع، وممكن أروح للسلة وأدفع مباشرة إذا كنت منتهي من التسوق. تعال نروح للسلة ونحط كود الخصم اللي هو 50% تبع ال Windows. تم تأكيد الخصم وأخذناه. عبي بياناتك بشكل صحيح في المربعات اللي على اليسار، وبعدين حدث بياناتك. وبالمناسبة على سيرة التحديث، تم تحديث طريقة الدفع. حاليا نروح للدفع. راح يفتح معنا هالموقع، نختار منه طريقة الدفع المناسبة لنا، إما PayPal أو على البطاقة. بعد ما ندفع راح نستلم الكود على الإيميل بكل هاي البساطة. وهيك خلصنا استعراض موقع Keys Fan مع عروضه الجميلة وال special المميزة بمناسبة السنة الجديدة بشكل مختصر. لا تنسوا انه آرائكم مهمة، بستناها تحت الفيديو، ولايكاتكم طبعا عشان تدعموني. شيكوا على رابط الموقع مع أكواد الخصم تحت الفيديو. بشوفكم بفيديوهات جاية إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.